ازيك يا عروسه؟ الحمد لله. عامله ايه يا حبيبتي؟ قولي لي عايزين نعمل ايه النهارده؟ عايزه موبايلات يعني عين تبقى قويه شويه. تمام، علي صوتك بس عشان نسمعك كده. عين قويه شويه. العين قويه شويه. تمام، بس والروج موبايلات موف غامق. تمام. عايزين جليترات فوق عينينا، حاجات زي كده. ماشي. تمام ماشي، يلا بينا. Yes.